السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. بسم الله وعلى ربي توكلنا، ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك ويزيد في ذلك ان شاء الله. عندي واحد الوصفه باذن الله غنزلها لخواتي. السعله، هاد السعله هاد الشهور اللي دخلوا تبارك الله. الريح اللي جايز، السعلات الصبيان كاملين بالسعله، الناس الكبارين الصغارين كلشي كيعاني بهاد السعله. تمشي لفارماسيات تجبرهم عامرين. دابا واحد الوصفه من الاستعمال الاولي ان شاء الله غتبان النتيجه باذن الله، والله العظيم وربي شاهد. ها هيك عندي اللفت هو بحال الفجل. هو اللفت احمامي ولا اللفت ديك المكور ماشي ديك البياض. ها هو فيه هذا اللون هذا، هانتي بحال الفجل. اللفت ديك المكور، ها الكبيره ها الصغيره، اللي بغيتي عدل عدل باذن الله. عندي السكر مكلاصي، ها هو السكر مطحون، سنيده مطحونه، السكر مكلاصي. دابا كنشبرو هادي. انا عملتها كبيره باش ديك السيرو ديالي تعطل لي شويه. بسم الله. دابا كنعملوا لها هيدايا. ها بسم الله على بركه الله. هيدا ها هيدا كنبقى نخويله وسطى. بسم الله صلى على النبي رسول الله. ها انا كنخويله وسطى. بسم الله. هيدا وما تعكزوش عليها، راها مزيانه بزاف. اللفت مزيان السعله، والله العظيم. كنعملوه هنا الكبار هنا الصغارين، والعيال كيكونوا سخونين في المدرسه كيخرجوا صافي كتشبرم ديك السعله، والله العظيم. يمشوا للروضه ولا المدرسه ولا واحد كيقول لا. دابا هيدا باش نخوله وسطا. هيدايا هاتي غير بشويه باش ما تقباشي، باش ديك هادي ديالها كتطلق فيه، كتطلق في السكر كلاصي. هانتي باش ترجع ديك يرجعنا سيرو ان شاء الله يا ربي. غير بشويه ما تنتقبش. عاود كنجيبوه هو مزال رخيص ماشي غالي، نجيبوه من الدار وننزلوه ما يتقاضانا، نعدلوه نزلوه في الباب ديال النبيره والثلاجه ونخليوه. هو دغيا يتقاضى على حسب، الكبير يشرب الصغير يشرب. هانتي ها صطعنا النبي سيبت. هيا انا ها وسطات عليك النبي. هيا انا خويت لها وسطا. ماشي نبداوها من هنايا، كنبداوها من هادي ديالها. ها انا خويت لها وسطا. ها هادي الطم هادي كتبقى باش كنشدو لها هيدايا. ها بسم الله. انا كيعجبني المذاق ديال اللفت بسم الله. كنشبروها دابا. كنجيب هذا السكر هذا سنيد، ها هو مكلاصي. بسم الله. كنعمرها. هاهي بسم الله كنعمرو فيها. ها هي وشحال ما رفدت، والوها كبيره احسن من ديك الصغارين دغيا يتقاضاو، دغيا كيتقاضى السيرو ديالها. هانتي هيدا
دابا هادي بسم الله. دابا هادي هايده كنشبروها وكنغطوها. بسم الله والصلاه على رسول الله. كنغطيوها هيدايا هيدا الصلاه على النبي. انا كنتكي عليها وهي كنغطوها هكذا. ها هيدا كنغطوها نقولها نعوطها وهي تخرج حيت كنشبر فيها. كنزلوها هيدايا وكان نعدلوها. كنعدلوها. ها نزلوها هيدا في الكاس. انا عدلت يا بسم الله. ها هي حيت عدلت. دابا اللي عمرت انا ها هي. دابا هذه كتخلوها الليله كامله تبات ليله كامله وهي منزله. كتنزلوها هيدا في الكاس كما نزلت انا هذه هيدا. ها هي. ها كنزلتها هيدا في الكاس. عدلتها البارح وهي منزله هيدا. دابا هذه غنزلها عاوتاني نخليها باش دابا هذه عدلتها البارح في الليل وخليتها باش تطلق لي السيروم. ها بحال خرابي السيروم. ها هي. ها المغطى ديالها هانتي كتشوفوها كتبات الليله كامله في بسم الله. كيرجع السيروم خرابي بحال خرابي. حنا كنقولوا خرابي شي كيقولوا السيرو شي واحد كيقول. هانتي ها بسم الله. ها كيف كيرجع. ما كنعمل له ما كنعمل له والو. هو كيدوب وكيرجع. هيدا ديك الماء دلفت. الماء دلفت هو اللي كيطلق وباش ونشربوه. الدراري صغارين نعطوهم المعلقه صغيره الصباح على الريق يشربوها ويبقاو شي حاجه شويه ويفطروا مزيانه بزاف. حنايا الناس الكبارين ولا البنات ولا الشباب معلقه كبيره يشربوا المعلقه كبيره وما يكون غير الخير ان شاء الله. من النوبه الاوليه تستعمل النوبه الاوليه تبان لك النتيجه باذن الله. راه اللفت معروف نسو عليه ولكن ما عملنا له هيدايا وبيتنا راه جبد ديك المفعول هذا اللفت كامل. جبدوا ديك السكر ورجعنا بحال السيروم. هانتي والله العظيم الا غزال. بسم الله وتوكلنا عليك. يلا ها بسم الله. ما حرمه والو والله العظيم. وعملوا هيدا في الكاس حيت عنده ديك الاخرى هنا ما يوقفش. دائما عملوه في الكاس هيدايا. والله العظيم الا اخواتي كننزل لكم شي حاجه وكننزل لكم مزيانه. ديك الحاجه المزيانه ان شاء الله وديك السعله تحيد باذن الله. هذا الريح وهذا الهواء اللي دايز كيجيب التمام من الصبيان ولا لنا حنايا ولا من الاطفال ولا من كل شيء. ودابا ها هي ما يغلبنا غيدانا. اللفت الحمد لله موجود. غنجيبوا اللفت بهذا اللون هذا ابيض. هو عنده هذا اللون هذا وهو مكور ماشي ديك الطويل. كاين الطويل وهذا المكور اللي فيه الدواء. ايوا اخواتي ها هي وما تبخلوش عليها. والله الا مزيانه بالله مجربه 100% مزيانه. نهاد الريح نهاد الرواح نهاد كل شيء كترطب. هذه ديك السعله ما يبقاش يبقى الدات ديالنا كتسرع بالسعله. ايوا ونطلبوا الله خير. الله لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. ايوا اخواتي ما تبخلوش عليها. عدلوها ها هياك. انا نزلت لكم في سبيل الله وانتم تدخلوا لعندي في سبيل الله وهذا يوقف مع هذا وحنا ماشيين ونطلبوا الله خير. الله تعالى وبركه لا يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. واخواتي مرحبا بكم في وصفات رضيه التطوانيه. عملوا الله يكون جا راسي وصلكم الجديد ديالي وصلكم غير الجديد. وشكرا على التعليقات ديالكم. شكرا. اللي خصو شي حاجه يقولها لي في التعليقات وكلامكم مرفوض على راسي. مرحبا اخواتي. وكنشكر المغاربه داخل الوطن خارج الوطن من طنجه الى القويره. واخواتي حنا بهم حنا مسندين بهم. حنا واقفين مع اخواتنا الحبايب ديالنا
ومع الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب فيما كانوا خوتين، فرنسا، بلجيكا، اسبانيا، المانيا فيما كانوا خوتين. قدم لهم التحيه ديالي والشكر لله، وشكرا يا رب العالمين، شكرا. وها هي ما تبخلوش عليها، عدلوها والصحه والراحه، واسمحوا لي وانا الله يسامحه، بسلامه.